بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أعضاء حركة التغيير بمخيمات تندوف، وفي إطار دقيقة من أجل الحقيقة نتناول مسألة تنظيم قيادة البوليساريو الفاشلة لمهرجان السينما بالداخلة. إخواني الصحراويين، إن المهرجان الذي تتبجح به البوليساريو على أنه يخدم اللاجئين هو في الحقيقة مهرجان عالمي للشواذ جنسيا والسحقيات الباحثين عن لذتهم بين أحضان أبناء الصحراء، ومن أجل إشباع مرضهم الجنسي بمقابل المادة. وقد اختار المنظمون كشعار للمهرجان السينما في خدمة حقوق الإنسان، ونعتقد أن الحقوق التي يدافع عنها المهرجان هي الحقوق الجنسية. وقد أعطت السيدة خديجة حمدي زوجة الرئيس المثال على انخراطها في هذا المسلسل بتقبيلها 2 من الأجانب أمام أعين كل الصحراويين في افتتاح المهرجان. إذن فلا غرابة أن يصدر مجلس الأمن قراره الأخير رقم 52/21 الذي فضح أساليب القيادة الفاشلة التي تبيع الوهم للصحراويين ما دامت تعتمد على الشواذ الجنسية من أمثال خافير بارديم والسحقيات من أمثال كيري كندي في الدفاع عن أطروحتها.